السلام عليكم البنات. نفس الاكادير، صافي الاكادير. ولدي مفضوح باقي حتى ما قلت يلاه. السلام عليكم البنات، كنتمنىكم على خير وبخير، كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم الصراحة فلوغاتنا ديما كيكونوا على غفلة، اقسم لك بالله. واليوم الجمعة يعني ما فيها لا كذوب لا نفاق، يعني دائما كنشاركوا معكم داكشي اللي كاين. المهم انا كنت ناعسه في الصباح، راجلي خرج ما عرفتوش كاع فين مشى، عيط ليا في التليفون واش فطرتو، قلت له باقي ما فطرناش. قال لي صافي انا غادي نجيب يعني الخبز وديك الشيء للفطور. قلت له دوز للمدرسة سير جيب ال bulletin ديال نور حيت كانت عندها البارح وما مشاتش. المهم مشى صونا عليا عاود، قال لي صافي انا جاي. قلت له واش خديتي ال bulletin حليتيها؟ قال لي والله ما حليتها راه مسدودة حتى نجي للدار. صافي انا ناعسه وكنقول له نوضي لامك تفطري بهذيك ال bulletin نشوفوا عاود شنو دايرة فيها هادي. صافي جا نضت، هي هبطات كنسمع العدا والغوت. صافي انا قلت راه فضيحة كحلة، راه جات ساقطه والبنت كتبكي وهادي، وانا هو في الدروج كنقول لها صافي جيتي عاود ساقطه. وهي البنت بديك الفرحة جات ناجحة وما كانش متوقعه يعني هذاك les notes اللي جابت. المهم الحمد لله واحد الفرحة يعني كملات بالفرحه ديال الخوا. والتماره ديالنا اول حاجة هي تماره ما كتمشيش على والو، يعني هذاك الفياق بكري توجدي ليهم الماكلة هادي يعني دائما راس مشطون، الامتحانات سير واجي ديهم جيبهم. ايوا هو يقول لي يلاه جمعي حوايجك حنا قررنا نسافروا، الله يهديك اليوم الجمعة خلينا جالسين البرودة. قال لك لا والو والله الا نوضي، تهضر من نيتك الراجل. قال لك نوضي هزي ولادك جمعي حوايجك اللي خاصك غادي نمشيو ونشدو الطريق. وها نتوما معانا وغتبعوا معنا ال vlog. عرفت راه بحال ديك الحمق غادي ما عارفينش اين واجهه بعدا فين غادي نباتو فين هذا. المهم غادي نشارك معكم التفاصيل كاملة. الصراحة هو هذه المدينة هذه يعني كنمشى ليها هذه شي 20 عام، خدم فيها في واحد لوطيل تما. هذيك هي كنا يلاه ملكين ضاربين الصداق انا وياه. دابا يعني يلاه غادي نمشي انا اول مرة واخا. المهم هانتوما معانا، انا سديت سيدي الدجاجة. المهم هانتوما وقفنا في ال rond-point، سولنا واحد البوليسي على طريق l'autoroute. المهم سولنا وهذا، وانا قلت له راه حنا ساكنين في طريق كازا، قلت له راه تما كاينه طريق اكادير، قال لي لا ماشي تما، يعني جابني من واحد الطريق اخرى. المهم احنا غادي الله يوصلنا على خير وبخير، وغادي نشارك معكم مدينة اكادير، البلاصة اللي غادي نمشيو ليها، فين غادي نباتو، يعني جميع التفاصيل، وبقاو معنا. حيدي راسك. شوفوا البنات القطيوط ديالي، عرفتوا؟ شوفوا الكاجي ديالو اللي شريت له البارح، وبقى يميو ميو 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 كيغوت ما بغاش يجلس فيه. هو عنده بلاصتو سبحان الله، ملي كنديو الدراري للمدرسة في الصباح كيمشي مع راجلي كيطلع يجلس تما، هذيك هي بلاصتو المفضلة. بقى يترطا جا جلس في حجري هنايا شوية صافي طلع لبلاصتو. شتو زويون تبارك الله. المهم حنا حتى هو ما نسخاوش بيه نخليوه في الدار، هو غادي معانا وغسي السن ديالي ياك. سلام، قول لهم انا جيت ناجح ياك. جيت عصا على عصا تبارك الله. باش تطلع ولا هاد الغبرات؟ لا كتحيد لاش بزاف، كتحيد لها واحد ال niveau شوية. وهاد الماكينة هادي ديالكم يعني مغربية مصوبه؟ لا المانيا شرقية، المانيا شرقية. تما نسمع الصوت ديالها كي تدير دابا هادي. هاد dépannage البنات 50 في الدور. المغرب راه تقدم الحمد لله فيما مشيتي. زعما ما كاينش نخاف ولا شي حاجة. ما كاينش نخاف. تبارك الله عليك. تقدمت شحال كاس العالم بنتي قالت لك تقدمنا حتى عندنا الفوقي جالس فوقي. ان شاء الله صافي في اكادير اول مرة ملي كنمشيو شي اسمع ملي كيقول لك باغي يقرا في اكادير. نشريو له الادوات اكادير ونعيشوا في اكادير. سمعوا يا البنات، ما نرجعوش للمغرب حنا صافي. صافي اكادير غادي نمشيو خارجين للمغرب. سمعوا القطيوط كيغوت. لا غسل شحال زوين تبارك الله. الشا البنات كتنشنش. الكراغيله. هانتوما الكراغيله. شوفوا المغرب ديالنا شنو فيها، شوفوا l'autoroute ديالنا. خاصنا نتمتع بمنظر الطريق. شوفوا البنات راني مغطيه بالمانطه، شوفوا واش كناكل. المهم البنات عرفتوا على برودة، برودة. جينا محطة استراحة نستريحوا شوية. راجلي كيحسب تما في الفلوس، حصلتك شو حصلتو كيحسب. فينو غسان؟ ها غسان، غسان ما كيفلت حتى شي بلاصة، فيما مشى خصو يلعب. وجدني كاكا. زيد. المهم هانتوما جينا لهنايا نستريحوا شوية. دابا للطواليت، زعما عندي هذاك غسان عالم. شوفوا انا شنو لابسه، شوف غادي راجلي بحال اللي نتيا في بيت النعاس. قلت له انا ماشي غادي نمشي رجلي مربوطين، كلشي مربوط فيا. نور بقات في الطوموبيل، غنمشيو نطلعوا على سمبوسة. سمبوسة عندي عزيز، سيمبا، سيمبا ديالي. فينو سيمبا؟ اويلي بنت الحلال، فين هو القط؟ نور اويلي حدايا. اويلي يا البنات، بقيت نغوت نغوت نغوت. شوفوا فين ناعس ليا، فين هو، فين ناعس، فين هنا كرسي. شوفوا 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 فين دخل. وعدي عرفتي بقيت كنغوت بحال الحمقى. استغفر الله العلي العظيم على خلعادي، عرفتو صافي قلبي ضرني. استغفر الله. عرفتي راه قطعت ال audio، راه بقيت كنغوت بالعداو، لا حول ولا قوة الا بالله. عرفتي راه ما نتخيلش بانني انا نجيبو معايا ويهرب ليا في المحطة ونرجع بلا بيه. قلبي حرقني، جاتني السخفه وحق الله. هانتوما شو المحطة، بقيت هكا نولول. ويلي البنات واحد الخلعة، راني بقيت نغوت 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 حتى الناس خرجوا من الطوموبيلات. وكنقلب نقلب، شوفي فين دخل النعاس، شوفوا فين خلى الكاجي ديالو، دخل تحت الكل وما كيبانش. شو الفيديو عويناتو ها كيطلع بديك العينين، وكنعيط ما كيجاوبش نهائيا. وانا كنقول لها خليته معاك، كتقول لي انا ما شفتوش. صافي راه عرفتو راه لا اله الا الله، جاتني السخفه وحق الله العلي العظيم. ويلو تصوروا دابا انا غادا مسافرة فرحانة، في الاخر انا هاد القط ديالي نخليه هنايا في المحطة، كيف يدوز ليا هاد السفر؟ كيفاش غادي نرجع للدار انا بلا بيه؟ سيمبا سيمبا شوف كما كيتحرك بحال ما كاينش. الحمد لله على كل حال، جاتني السخفه والله. المهم باقي لنا شي جوج. صور هاد اللقطة عافاك بزاف. شوف هذا فين ناعس خانس. حنا في النفقة البنات. اوه عندنا خرج الجبال. وهادي أمس الناس يقول في كاين النافق وهادي أمس الناس. هانتوما البنات والله كاين امك العادة بها ولد الحرامات مول الموطور هذا. هانتوما يا البنات، ديك مول الموطور كان غيكسلنا. هانتوما فاتين ولات واحد اخر. هانتوما المشاهدين. ايوا يا خواتي المشاهدين، هانتوما معايا فيما مشيت، ما نقدرش نمشي وما نديكمش معايا. هانتوما الشراع جلسنا في خطر، جلسنا في خطر دابا. احنا في الدخلة. جلس انت. شوف هذا، شوف شوف هذا، شوف شوفوا ادمي ستيتو. ادمي ستيتو تا هو خصو يطلع، كان ناعس. سيمبا جلس يطلع هو، ما صحاب لكم غا نتوما اللي خصكم تطلعوا، خصكم تسافروا. ها هو خصو يطلع، خصو يسافر. جلس. هذه اول ما في التاريخ يصعد علينا سياقة الطوموبيل. سيمبا باش كيكشافو يسافر. سمبوسة ديالي شكون شي عطني. احنا البنات لقيتونا في الدخلة ديال اكادير، عيطنا لواحد السمسار، كنت طلعت الرقم التليفون في ماركت، قلت بعدا نخليها احتياط نوصلوا ما نلقاو فين نباتوا. المهم قال عنده واحد الدار. دابا لقيتونا غادي لحي السلام، يعني الدخلة ديال اكادير، غادي نغنيشان ونسولو ونشوفوا شنو كاين. هاي المهم هذه هي الدخلة، نتوما كتشوفوا معنا بما ما نوصلوا عند السمسار. الصراحة جاتني هادئة الدخلة ديالها، هادئة. مراكش كيف كتدخلوا كتلقاو المواطر، الاكتظاظ، الدنيا عامرة. المهم قالوا لنا مدرسه ديال القلم، هاد école هادي هي راه في الدخلة كتشوفوها. قالوا لنا غادي نمشيو غنيشان ال rond-point الاولى، لا ال rond-point الثانية، باش غادي نوصلوا لحي السلام. المهم وصلنا على خير، ما نوصلوا على خير حتى ننزل رجيلاتي في الدار، حيت رجلي كنحس بهم صافي تكرفوا. هانتوما هذيك راه هي كتشوفوها ليها، هذيك اسواق السلام. اذا هذا الحي اللي غادي نمشيو له راه محسوبين على هاد اسواق السلام، يعني مسمي عليه. كاين هاد ال terrain هذا. غادي تدور من هاد الجهة اللي البنات. المهم منين دخلنا الدخلة هانتوما غتشوفوا في هذيك التلفازه هذه كيديروا هذيك الاشهار ديال الشركة ديال ليست، راني تسجلت فيها وسمعت بان الفرع ديالها راه حل في مراكش. انت داخل في الزحام، شوف انا نرجع بغادك direct. المهم لقيتونا حنا داخلين كنقلبوا على حي السلام. شوفوا ما كاين اللي مبرع قد هذا، ها هو الشو قال لكم ما تشكر الهم حتى يدوز العام. صح ياك. المهم الصراحة كتبان هاد الحومه زوينة. فين وصلنا انا؟ المهم البنات هذه الدار اللي كرينا، بلاتي انا نصور لكم. كاين l'ascenseur، فين هو الضو؟ الصراحة ما عرفتش الضو فين. هذا الدوش، حاشاكم اعزكم الله. المهم الصراحة نقية. زيدي حيدي. المهم هذا الصالون، هي قريبه la côte، ماشي بعيدة شي ربع ساعة la côte. هذا هنا بيت النعاس. شوفوا البنات انا منظر عرفتي عجبتني الصراحة. بلاتي حيدي انا فيت. شوفوا دابا عاد غادي نخرجوا ناكلوا شي حاجة. ها نتوما شكون اخرين. المهم البنات هنايا زعما البيت ديال الدراري. الصراحة جينا بلا نوايا، عجبتني انا غير هاد الاطلاله الصراحة. الله شوف اطلالة واعرة، كاين حتى ناكلو عاد نخرجوا. هادي الكوزينة، حتى الكوزينة راه فيها بالكون اخر زعما ماكينة الصابون. هنايا بالكون اخر، يعني هذا خاص ديال النشير، بلاكارات. الصراحة عجبتني والله الا خصها شي دار بحالها. مكران انا هذاك دوبليكس قهرني غير بهذاك الدروج طالعه هابطة الحوايج هادي، والله الا ما كرهتش شي وحده تكون غير مجموعة هكا. ما بقيتش حامله نسكن في دوبليكس، كتقول راه غادي تكون واحد البلاصة مجموعة، واحد الحاجة، واحد البلاصة هادي كلشي كاين. انا جايبه البنات البراد. دابا نصور لكم شنو جبت، غنشوف. ها انتم كاينين الماعن، كاين هذا. المهم تبقاو معنا في الفيديو حتى نخرجوا بالليل. جايبه الملحة ديالي البنات، جايبه الزيت ديالي. المهم البنات هنا جينا للاخر ديال الفيديو، ما بغيتش نطول عليكم فيه، يعني غادي تكون الخرجه بالليل، غادي يكون الفيديو اللي غادي يتلاح مورا هذا، يعني اجواء ديال اكادير بالليل. وغادي يكون الفيديو الثالث اللي هو الفيديو ديال الصباح منين نضنا نفطروا وخرجنا كنتسخروا، والفيديو ديال المهم شي 4 ديال الفيديوهات البنات. المهم راني السوق الحد، مشيت سوق الحد في مراكش، في اكادير، بقى بالي غا في مراكش. المهم هانتوما معايا في التتبع ديال الفلوغات ديالنا ديال هذا السفر كيف داز علينا، وما تنساوناش بال like وال share وال subscribe وال like وال commentaire وكل شيء زوين و 5 5 وانا معاكم.